بسم اللہ الرحمن الرحیم نادے علی ان مظہر العجائب تجدہ ان اللہ کا فی النوائب کل ہم وغم الاللہ حاجتی وعلیہ مولی کل ما رمیت متقاضی فی اللہ یدو اللہ ولی اللہ عدوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بولایتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي الله أكبر الله أكبر أنا من شر أدائك بريء بريء الله الصمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين يا أبو الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو يا والي الولي يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهرك يا قهار يا ذا البطش الشديد أنت القاهر الجبار المهلك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقام وأفوض أمري لله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حسبي الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير يا غياث المستغيثين أغثني يا راحم المساكين ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد